تخيلوا معايا الخوت، عشية زوينة والجو مغيم شوية والبحر كيضرب في الصخر بالجهد، صوت المواج هو الحاجة الوحيدة اللي كتسمع. غادي كتمشى وانت براحتك في واحد الطريق اللي خاوية، طريق مكرفصه قليل اللي تيمشي فيها، قاس البحر باش تجلس ترتاح، تبعد من الصداع ديال المدينة وتصيد وتمارس الهواية ديالك انت واختك. سكات، ولكن وسط داك السكات عينك كطيح على شي حاجة غريبة طايحة في الرملة. في الاول كيسحاب لك غير شي ميكه كبيرة ولا شي حوايج مليوحين، كتقرب شوية خطوة بخطوة والقلب ديالك كيبدا يضرب بالجهد، حيت اللون ديال الرملة مبدل، لون احمر، حتى كتفاجئ بمنظر كيخلي الدم يبرد في عروقك. جثة ديال بنت شابه طايحة على وجهها غارقة في دمها، ولكن الصدمة ماشي حيت مقتوله، الصدمة والخيال العلمي هو الطريقة باش مقتوله. البنت ما مضروباش بموس وما مضروباش بقرطاسه، البنت مخترقه.